اللهم سخر لي جنود الأرض وملائكة السماء وكل من وليته أمري وارزقني حظ الدنيا ونعيم الآخرة ويسر لي كل أمر عسير وقل لما أريد كن ليكون بحولك وقوتك ورحمتك يا رب أيام الجميلة وأخبار مفرحة وراحة بال وتوفيق من عندك إنك على كل شيء قدير. الله أكبر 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فرد حي قيوم حكم عدل قدوس سيجعل الله بعد عسر يسرا وعنت الوجوه للحي القيوم وإن الله بكم لرؤوف رحيم. إن الله كان توابا رحيما إن الله كان غفورا رحيما فإن الله كان عفوا قديرا إن الله كان سميعا بصيرا إن الله كان عليما حكيما إن الله كان عليكم رقيبا إنا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا إن حزب الله هم الغالبون إن الله هو القوي العزيز إن الله هو الغني الحميد حسبي الله لا إله إلا هو حسبنا الله ونعم الوكيل لا يحزنهم الفزع الأكبر إياك نعبد وإياك نستعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله عدد كلماته لا إله إلا الله عدد خلقه لا إله إلا الله زينة عرشه لا إله إلا الله ملء سمواته لا إله إلا الله مثل ذلك معه والله أكبر مثل ذلك معه والحمد لله مثل ذلك معه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
برحمتك يا أرحم الراحمين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا ملك، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا بارئ تعاليت يا مصور، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله المطلع الستار، لا إله إلا الله خالق الليل والنهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له حامدون. لا إله إلا الله وهو وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له شاكرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد رسول الله، يا حي يا قيوم، وصلوات الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لي يا الله يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا علي يا عظيم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي،
تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادة والخاطرات من الظنون والشكوك والأوهام الصادرات للقلوب عن متابعة الغيوب. فقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى وسخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لداود وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان. وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده الملكوت كل شيء. كفاية عين صاد كفاية عين صاد كفاية عين صاد انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا إنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في العلم، وانشرها علينا من خزائن رحمتك من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامات مع السلامة والعافية في الدين والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة للقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وادمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم فلا يستطيعون المطيع والمجيء إلينا، ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فإنا يبصرون، ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما طاسين ميم حاميم عين سين قاف مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله بابنا تبارك حياتنا ياسين شقفنا كافا يا عين صاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش المسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من وراء محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين إن ولي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الملك الحي القيوم الحق المبين الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا غفار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي الذي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحانك يا عظيم المعظم، سبحانك يا قيوم المكرم، سبحانك يا باعث، سبحانك يا وارث، سبحانك يا مقتدر، سبحانك يا عالم السر والخفيات، سبحانك يا باعث من في الجدالة والمسمكات، سبحانك يا معبود جميع الخلائق، سبحانك يا مقدر الوجد والصوافق، سبحانك يا من لا تطرأ عليه الآفات، سبحانك يا مكون الأزمنة والأوقات، على قدرك تعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. سبحانك يا معتق الرقاب، سبحانك يا مسبب الأسباب، سبحانك يا حي يا قيوم الذي لا يموت، سبحانك يا إلهي إله الناس، خلقتنا ربنا بيدك وفضلتنا على كثير من خلقك، فلك الحمد والنعمة ولك الطول والآلاء. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك، وأنت الظاهر فلا شيء يشبهك، وأنت الباطن فلا شيء يراك، وأنت الواحد بلا كثير، وأنت القادر بلا وزير، وأنت المدبر بلا مشير. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. سبحانك يا من احتجب في الأولى عن جميع الورى، سبحانك يا من ترد بالوقار والكبرياء، سبحانك يا مالك جميع الأشياء، سبحانك يا من تعزز بالقدرة والعلا، ويا من يعلم ما في الضواحي السبع والحسنى، ويا من يعلم ما يتلجلج في الصدور والأحشاء، يا من شرف العروض على المدن والقرى، سبحانك يا من يعلم ما تحت الجبوب والثرى، سبحانك يا من تعالى ولطف عن أن يرى، تباركت ربنا وتعاليت، لا رب غيرك ولا قاهر سواك. اللهم أنت المنعم المفضل المقيل الشكور، وأشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت، أنت ربي ورب كل شيء، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، العلي الكبير المتعال. طه طاسين ميم طاسين ياسين حاميم عين سين قاف. مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان،
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. حاميم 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 هم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته، ولا منازع له في جبروته ولا شريك له في ملكه. سبحان الله وبحمده، لا قوة إلا بالله ما شاء الله، إلا بالله ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بمثالاتك وعافنا قبل ذلك، ولا تهلكنا بمثولاتك وعافنا قبل ذلك. سبحان الله الملك القدوس، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجلال والجمال والكمال والبقاء والسلطان والجبروت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد ما خلق وعدد ما هو خالق، وزنة ما خلق وزنة ما هو خالق، وملء ما خلق وملء ما هو خالق، وملء سمواته وملء أراضيه، ومثل ذلك وأضعاف ذلك، وعدد خلقه وزنة عرشه، ومنتهى رحمته ومداد كلماته، ومبلغ رضاه حتى يرضى، وإذا رضي وعدد ما ذكره به خلقه في جميع ما مضى، وعدد ما هم ذاكروه فيما بقي، في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعات، وشم ونفس من الأنفاس، وأبد من الآباد، من أبد إلى أبد، أبد الدنيا وأبد الآخرة، فأكثر من ذلك لا ينقطع أوله ولا ينفد آخره. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مثل ذلك بأضعاف أضعاف ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل أنبيائك وأكرامك أصفيائك وإمام أوليائك وخاتم أنبيائك وحبيب رب العالمين،
وشهيد المرسلين وشفيع المذنبين وسيد ولد آدم أجمعين المرفوع الذاكرين في الملائكة المقربين البشير النذير السراج المنير الصادق الأمين الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي الهادي إلى الصراط المستقيم الذي آتيته سبعا من المثاني والقرآن العظيم نبي الرحمة وهادي الأمة أول من تشق عنه الأرض ويدخل الجنة المؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا وميكائيل المبشر به في التوراة والإنجيل المصطفى المجتبى المنتخب أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا غائبا إلا حفظته ورددته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا عدوا إلا أهلكته ولا طاغية إلا قصمته ولا ضالا إلا هديته ولا مظلوما إلا أيدته ولا ظالما إلا خذلته ولا عسيرا إلا يسرته ولا ولدا إلا أصلحته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها غمومنا، واغفر بها ذنوبنا، وأقض بها ديوننا، وأصلح بها أحوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها خوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وآنس بها وحشتنا، وارحم بها غربتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وقبورنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها موازن حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم ونحن آمنون مطمئنون وفرحوهن مستبشرين.